5 الفجر بتوقيت جرينتش والدهب فتح عند 4024، وصل أعلى نقطة ل 4046 وأدنى نقطة 3989. تعالى أراجع معاك المستويات السعرية اللي اتكلمت معاك امبارح فيها. امبارح قلت عندي منطقة دعم قوية جدا عند 3915 بسبب عدم نجاحه في كسرها يوم الأربعاء ويوم الخميس، والنهارده الجمعة طبعا لسه ما كسرهاش، يبقى معنى كده إن دي منطقة الدعم القوية. وقلت عندي منطقة مقاومة عند 3985. امبارح بالليل اخترق ال 3985 وال 4000 وقفل فوق ال 4000 تحديدا عند 4024. فتح النهارده عندها، وفي مبدأ في التحليل الفني اسمه تبادل ادوار، بمعنى ان منطقة المقاومة السابقة اللي تم اختراقها اللي هي 3985 تصبح مبدئيا منطقة دعم. وده اللي حصل النهارده، ان السعر النهارده نزل لغاية 3989، والمنطقة دي المشتريين احترموها ودخلوا عندها عمليات شراء، رفعت السعر ل 4000 4005، المنطقة اللي شغال عندها دلوقتي. مفيش أي جديد فيما يخص التحليل الأساسي ولا البيانات الاقتصادية. موضوع الفيدرالي انتهى، الحرب التجارية هادت بين أمريكا والصين، واللي شغال دلوقتي فني. الذهب شغال بالعرض، مستني أي أخبار إيجابية قد تدفعه الأعلى أو أي أخبار سلبية قد تدفعه الأسفل. على مدار الساعات اللي جاية هحدث أي جديد فيما يخص التحليل الأساسي اللي بدوره هيأثر على مستويات الأسعار والتحليل الفني.